ريحة بجي من عند عم رمضان. إذا كان نحكيو على غلة الصيف فإن ما نجموش ننساو البطيخ، رغم أصوله الإفريقية فإنه اليوم يتزرع في برشا بلدان، أهمها الصين وتركيا وإيران، ويتميز بألوان وأنواع مختلفة، أصفر، orangé ولا أبيض. البطيخ في الأصل خضرة من فصيلة القرع، وهي خاصية ما تمنعوش باش يكون مطعمه حلو، فيه الفيتامينات A و B و C والمعادن كالبوتاسيوم اللي يعدل ضغط الدم، وكما الخضرة والغلة الكل مضاد للأكسدة. يحتوي البطيخ على البيتا كاروتين اللي تتحول الفيتامين A، تحمي العين وتحسن النظر، إلى جانب مفعولها الإيجابي على البشرة. البطيخ ما فيهش برشا حريرات، 34 كهو في 100 جرام، فيه نسبة ضئيلة من الدهون، و90% من وزن البطيخة هو ماء. في رمضان البطيخ dessert بنين في salade de fruits ولا معصور في jus ولا في glace ولا في سلطة مع الجبن وال charcuterie، وتنجموا ديما تاكلوه مقصوص على خاطر يحافظ على نفس البنة والمنفعة. شاهية طيبة، ونتلاقاو غدوة في نصيحة جديدة من عند MG.